شكرا على 1000 مشترك، هاي البداية بس. تفضل حبيبي. ما قلت لك صار. ايش عليك؟ منو صار؟ انا صار نفسي. شنو ده صور شارع؟ صور نفسي حبيبي. قدام بيتي قاعد حبيبي. حبيبي صوتك صوتك. قلت لي صورني. حبيبي لا. صوتك. قلت لي صورني. لا لا. ما اقول لكم سويت لكم بيه، ضربته نهيته. ادري مبين ادري. شو اسوي له؟ شو اسوي له يعني؟ شو اسوي له؟ هو اجاني. اريد انتقم، اريد ارجع له، ما اريد اعوفه هيك. اريد اشوف حل. اتذكر صديقي منتظر المؤمن لاعب كيوكوشنكاي وعندي حزام اسود، اكيد يمه الحل. خلي خابره ونشوف. الو منتظر، اقول لك هاك فد واحد ضربني واريد انتقم من عنده معود، اريد ارجع فد شيء اقوى. لك هاي شنو؟ معقولة كاتلينك؟ يوسف ترى ما يصير تبقى هيك، الحل موجود يمي، بس روح للاستاذ محمد يدربك كيوكوشنكاي فنون قتالية وراح تصير قوي، يعني بعد ما حد يقدر يعترضك. مثل ما سمعت منتظر المؤمن يقول الكيوكوشنكاي هي الحل. شو خل نروح نتدرب ونرجع اقوى وننتقم من هذا. هذا الحزام الابيض يبلش بالكيوكوشن. حلو. اول درجات الحزام هي الابيض، بعدها ينتقل برتقالي، بعدها ازرق، كل لون يرمز شيء معين، تمام؟ الكيوكوشنكاي ضامه كل الرياضات الفنون القتالية صح؟ لا لا، الكيوكوشن كاي مدرسه من مدارس الكاراتيه. كاراتيه. تمام، كاراتيه فن اليد الفارغة، شوتوكان، تمام؟ الكيوكوشن كاي الحقيقة المطلقة. يعني شلون بالضبط؟ الحقيقة بالقتال المطلقة. كل شيء. كل شيء مطلق بيها، حقيقة، رجل، ايد، كل شيء. كل شيء بيها. تمام؟ بس ضمن خاضع القوانين وانظمة. مثلا البوكس ما يصعد وجه، عندنا يلعب صدر ومعده واضلاع، بس الرجل تصعد وجه. okay؟ تحتاج مرونة عالية. مرونة عالية وراد لها لياقه عالية، تمام؟ هسه راح نبلش بالتمرين. يعني اول حصة تدريبية ويانا ان شاء الله. تمام؟ اريدك تهرول 10 دقائق. هرولة لا هرولة كلش بسيطة. حلو. ما نريد نلود عليك باعتبار الوحدة التدريبية منخفضة الشدة لك للمبتدئ. حلو. okay؟ يلا هسه مباشر. يعني ورا ما خلصت تدريب راح انتقم؟ لا ما تنتقم. تعلم فترة طويلة يلا تقدر تنتقم. يلا. okay؟ okay. شوف منت يعني الدوجو بيها قانون من الطب. طب بتحية تطلع بتحية. نظام عسكري، okay؟ كل شيء عسكري. كل شيء عسكري، تطلع باذن وتدخل باذن، تبدي التمرين باذن وينتهي التمرين باذن. شلون ناخذ الاذن؟ شلون؟ おっす. おっす. كلمة おっす تحية. おっす. مختصر ありがとう おはようございます. ありがとう おはようございます. يعني بالياباني مثل السلام عليكم. okay؟ هسه راح تسوي おっす. おっす، لا خالف ايديك. おっす لهنا. okay. وتبلش بالركض بالهرولة، تمام؟ بلش؟ بلش. おっす. راح نكمل تمارين اللياقة البدنية على مود نتعلم وندخل fight. هسه لو بتقفز بدني. اوه شو عبرها؟ لا اي تلعب تقدر. اي بطل اي تقدر اي. من هنا وصعدي يلا. صعدي. هسه بوكس هنا. okay. يلا مثل بوكس اي اثنين كيف. لا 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 مو هيك. ايش قدامك؟ اي بسرعة اي بسرعة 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 اي يمين صار شيء بطل اي يلا تقدر اي بطل. اهم شيء ننتقم. وزن اللي قدام يا ولد يا ولد، الوزن مو هيك، ما راح تستفاد، الوزن هذا. عندك راخي يصير عندك اصابه، فشلون عندنا مراحل البوكس شلون تنسد؟ بهاي الطريقة شوف. تمام؟ ايه تمام؟ شوف 1 2 3 اسمها اتسوكي كاكاتسوكي شيتاتسوكي او تاتاتسوكي. okay. تمام؟ هنا عندنا 8 بوكسات، تمام؟ بس احنا راح ناخذ ذني 1 2 3 شنو نلعب؟ 回し蹴り رجل وسط، تمام؟ 上段، تمام؟ 1 2 3 4، okay؟ 1 2 3 3، okay؟ يلا هسه اريدك شلون تتعلم. هيك هيك شوف الفتحة مال ايدك هنا، يعني هاي الفتحة مال ايدك مقابل نظرك. يلا تمام يلا. اي بطل رجل وسط. يلا اي وسط، اي حلوة، اي بطل، اي الجسم متناغم، مرة العب باليسار مرة باليمين، تمام؟ 一二三四一二三四 تمام؟ 一二三四. لا هاي عدي، انا جاي اعدك. Okay، هاي يلا. بال fight اللغل عد. Okay. يلا ايه ثاني. لا مو هيك، شوف هذا شوف. اذا هيك كل العالم مشتركة بالشلاق، تمام؟ بس بالفنون القتالية قالوا لا، ما تجي شلاق، لازم تلعب رجل. شوف الرجل هذه، okay؟ كملت؟ تكمل عليها؟ تكمل، تنتظر يصير الدور مالتك، لان هو التمرين متفاوت. حلو. ما يصير جره واحده. تمام. الراحة من ضمن التمرين. حلو. Okay؟ افهم، راحة وراها. Okay، لازم اي عمود. ايش قد كم عدد نكمل هاي؟ هذا وقت احنا الوحدة التدريبية مالتنا ساعتين. حلو. Okay؟ نقسمها بين ال biometric. حلو. وبين لياقه النفس اللي نعورها بالركض. وبين ال fight، لياقه ال fight. Okay؟ وناخذ CrossFit بالحديد. Okay. تمام؟ على مود القوة ناخذها من الحديد، نعوضها بتمارين القوة. ممتاز. احنا شوف اكو سبات بالتمارين، فنعوضها وين؟ تنويع التمارين. هذا نفس التمرين يوميا لاعب يمل. طبعا اي. فاحنا ننوع ما شاء على الله. مود لا يصير سبات بالتمرين. بداج تزري نصف دائرة او مربع ناقص ضلع، نسوي الفايتات وشباب. فايتات يا ولد، خلينا نشرد من هسه. بال fight الحلبة لها خصوصية بالدخول، تمام؟ ترى كوكي زود هجمي. وزري ما يقل. 11 11 3. سنتحدى كابتن علي، شوف من يفوز، انا لو انت. يلا. يلا، جاهز؟ جاهز. يلا. 三四五六七八九十يا اهلا وسهلا بك يوسف، ان شاء الله عجبتك الوحدة التدريبية. قتلنا هواي. لا، قليل. ها، كله تجهيز؟ لا، كله تجهيز للبطوله. ال maximal مالتي، ال total مالتي ثابت، اداء البطولات. انا ما عندي تمرين خفيف، تمرين كلش قوي، وايضا انا ما عندي لياقه بدنية عندي ضعف، انا عندي فنون قتاليه. اللي يبدي ضعف وراح ينظم اكله. اي هسه شنو؟ تمام. هسه يعني اقدر حكيت له ورا ما تنازلت هاي؟ تقدر. اقدر؟ بس لازم تستمر بالتمرين. طبعا ان شاء الله. تمام. تعال لك، ضربت لك وجيتك. يلا تعال.